السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حومين في درس جديد. في الدروس اللي فاتوا شفنا لا نوسيون ديال لي كلاس، شفنا لي جيترز ولي سيترز، ولكن ما شفناش لي كونستركتور. علاش ما حاولتش نركز على لي كونستركتور؟ حيت كاين واحد باغ ديفو. ولكن اشنو هو كونستركتور؟ كونستركتور هي واحد حتى هي فونكسيون سبيسيفيك qui porte le même nom ديال la classe et qui se charge pour faire l'ensemble des traitements les qui داروا au moment de l'instanciation ديال l'objet. يعني شنو؟ يعني ملي كنبغي نانستونسيي انا l'objet كنقول للكومبيلاتور فوالا قبل ما تعطيني كوبي من هاد لا كلاس ها هما لي تريتمون اللي بغيتك دير، و باغ ديفو كيكون واحد. الكونستركتور باغ ديفو هو واحد الكونستركتور اللي ما كيكونوش فيه لي بارامتر. نعطيكم دابا اكزومبل ديال كونستركتور باغ ديفو كيكون بابليك وما كيكونش عنده ان تيب دو روتور وكيكون عنده لو ميم نون ديال لا كلاس. هنايا اش غادي نقول ليه؟ غادي نقول ليه لو نون غادي يكون فيد ولا باغ ديفو، و لو برينون غادي نعطيه حتى هو باغ ديفو باش تفهموا لو برينسيپ. هنايا عيطت على لا فونكسيون get نون، وهنايا get نون. قبل كان كيعطينا نول حيت ما درتش l'initialisation ديال الفالور au sein ديال الكونستركتور. مي دابا درت l'initialisation دوكو لا كيعطيني باغ ديفو. علاش؟ حيت انا ديفينيت الكونستركتور ديالي وقلت ليه انه ملي تبغي انستونسي ليا لوبجي، يعني ملي تبغي تكري ليا الكوبي، فوالا الا كان الكونستركتور باغ ديفو كيف ما قلت لكم لو كونستركتور باغ ديفو هو اللي ما كيكونوش فيه دي بارامتر، شوازي ليا حتى لو نون باغ ديفو والبرينون باغ ديفو. باغ كونطخ الا كانوا عندي دي بارامتر انا خاصني سبيسيفيي الكومبيلاتور، فوالا انا بغيت لو نون تكون سميتو باغ اكزومبل عبد الخالق ولو برينون تكون عنده مثلا عبد الخالق ولو نون بن حميد. دوكو بحال الفونكسيون سامبل قلنا ان الكونستركتور لا سول شوز ان لو نون خاص يكون هو لو نون ديال لا كلاس، وهنايا نقدر نقول ليه كوم بارامتر غادي يعطيك لو نون والبرينون. وقلنا ان لوبيراتور ديس بور ايفيتي لا كونفوزيون، يعني الا مشيت درت انايا نون ايتيغال نون، انا الكومبيلاتور بحال غادي يقول لي راه ما عرفتش اش من نون كدوي عليه، واش هذا ولا هذا، ولكن انا بالنسبه ليا باغ ديفو راه هذا علاش كدوي. خاصني نقول ليه نون انايا بغيت لو نون ديال لا كلاس هو اللي تعطيني فيه هاد لو نون ديال بارامتر. اي باغاي بور لو برينون ايتيغال برينون. هنايا غنقدر دابا سبيسيفي دي بارامتر، يعني نقول ليه انا عبد الخالق وهنا نقول ليه بن حومي، ولا نقول ليه هنايا ابدال حيت في الجيتار درت عبد الخالق. دابا هنا ما غيعطينيش باغ ديفو، غادي يعطي لي ابدال حيت انا سبيسيفيت ليه كوم كوا ان لو نون هو ابدال. يعني انا كرييت واحد الكونستركتور اللي قلت ليه او مومون ديال لانستونسياسيون ديال لوبجي ديالي الا ما عطيتكش لي بارامتر يعني غيعيط لي على هذا راه غتقول لي لو نون باغ ديفو، اما الا سبيسيفيت لك لي بارامتر فوالا غادي تعطيني لي بارامتر اللي عطيتك انا. هذا هو الكونستركتور. الكونستركتور الا ما ديفينيتوش راه باغ ديفو راه هو الكونستركتور ديال لا كلاس، الا ما سبيسيفيتوش راه ديجا الكومبيلاتور كيكري ليا واحد باغ ديفو. الا سبيسيفيت واحد افيك بارامتر راني اوبليجي انني نديفيني واحد باغ ديفو. وهنا فين كاين البروبليم، يعني ملي كديفيني ان كونستركتور اللي كيكون او موان عنده ان بارامتر راك اوبليجي انك ديفيني celui qui est par défaut. Et parmi les normes ديال Java, pour chaque classe خاص يكون فيها les paramètres إلا كانوا par exemple privés، خاص يكون عندك un constructeur par défaut خاص يكون عندك les getters et les setters،
وخاصة تكون عندك فونكسيون تو سترينغ. غادي نشوفوا اشنا هي فونكسيون تو سترينغ ان شاء الله في الدرس الجاي. مي هادو هما لي نورم ديال جافا، وهادو اللي كيديفينيو ليا واحد الحاجه اللي كتسمى بان بين. بين اشنا هو في جافا؟ بين هي une simple classe qui contient les paramètres en privé, un constructeur par défaut et la fonction toString. et حنايا غادي كنريسبكتيو لي نورم. الا لاحظت واحد الحاجه انني انا ديجا ميتيليزي واحد لوتي كي سابيل سونار كوب اللي كيعايرني بحال هنا الا ما ريسبكتيتش لي نورم. في الدرس الجاي ان شاء الله او بيان دابخي غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نانستاليو هاد لوتي اللي كيعاوننا اننا نشوفوا او بيان نشوفوا لي زيرور ديالنا الا ما ريسبكتيناش واحد لا ريغل او بيان واحد لا كونفونسيون في اللونغاج جافا. او بيان كاين بزاف ديال لي لونغاج اللي كيقدر انه كيسيبورتي بزاف ديال لي لونغاج دو بروغراماسيون. بون كان هذا الشيء بالنسبه لهذا التيتوريال. ان شاء الله في الدرس الجاي غادي نحاولوا نشوفوا لا فونكسيون تو سترينغ et les interfaces ان شاء الله. ما تنسوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.